السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت ن partager معكم الحريره اللي مولفه كنصوب، حريره بسيطة ما فيهاش المكونات بزاف وسريعة دغيا كتوجد. ها هي كتشوفوا القوام ديالها خفيفة وبسيطة. نمروا دابا باش نشوفوا المقادير وطريقه التحضير ديالها. اذا اول حاجة غادي عندنا هنايا شوية ديال زيت العود، غادي نضيف له شوية زيت العود هنا غير شوية، وغادي ندير البصله. هنايا درت واحد البصله، ما عنديش البصله الحمراء، درت هنا غير البصله الخضاريه حتى هي كتجي زوينة. عندي هنا تقريبا شي 3 ديال البصلات الخضاريه، الا كانت البصله الاخرى الحمراء ديروا وحده تكون متوسطه. عندي هنايا خلطت هنا المعدنوس خلطت هنايا عفوا الكرافس وهنا القزبر والمعدنوس، غادي نزيدهم حتى هما باش نقلي هادشي كله واحد شوية. عندي هنايا شوية ديال الحمص مرقد، غادي نزيد العطريه ونردها تقلى واحد شوية. عندنا هنايا واحد معلقه صغيرة ديال السكنجبير، ندير هنا واحد 2 معالق، اولا غادي ندير هي معلقه صغيرة عامرة، تكون عامرة ديال الملحة باش نكثر، حيت غادي ندير الضامه ديال البنه. وهنا اللي بغى يزيد حتى طريفه د اللحم، انا ما كتعجبنيش الحريره باللحم، اللي بغى يزيدهم انا كندير غير ضامه البنه، شوية ديال البزار ما نكثروش، والخرقوم ندير تقريبا شي معلقه صغيرة وشوية. صافي هادو هما التوابل اللي كندير، 4 ديال التوابل اللي كندير. وهنايا عندي هاد الضامه كنزيدها من دابا في الحقيقة. اللي بغى يدير، اللي ما بغاش يدير الضامه ديال البنه يدير في بلاصتها السمن، انا حيت ما كيعجبنيش السمن. صافي هاني جمعت كلشي هنايا. دابا غادي نردهم يتقلاو غير شي شوية على ما يطيب ليا الماء اللي غادي نروي به. ورديت حتى واحد 2 مطيشات يتسلقوا شوية باش نطحنهم وندور بها هاد الحريره هادي. اذا هنا ها هي تقلات شوية. صافي دابا غادي نزيد هذيك المطيشه اللي قلت لكم هنايا طحنتها، سلقتها وطحنتها وزدت عليها تقريبا واحد المطيشه ديال الحك صغير، غادي نزيدو هنايا. هي اللي غتعطيني هذيك داك اللون الاحمر في الحريره وداك الحموضة. وغادي نروي هنايا. الزيت مبقاش يسخن. صافي غادي نروي دابا القياس اللي بغيت باش يطيب ليا داك الحمص، ما فيهاش هي شي حاجة اللي غادي تحتاج تطيب. صافي هي صافي، وغادي نخليها دابا طيب تقريبا غير نص ساعة دغيا غادي طيب، ماشي نص ساعة. صافي ونرجعوا باش نشوفوا باش ملي ندوروها صافي في المرحلة النهائية ديالها. اذا ها هي دابا ملي طاب لينا داك الحمص، فقبل ما ندورها غادي نضيف هنايا عندي واحد شوية ديال الشعرية، شوية غير باش تعطيني داك نضيف هنا شوية ديال الشعرية. صافي وغادي نخلي على ما طيب ليا هذيك الشعرية، ونوجد انا دابا في هذا، نوجد دابا في الدقيق اللي غادي ندورها به. اذا هنا غادي نوجدوا التدويره اللي غندوروا بها الحريره. فهنا خديت شوية ديال الماء، غادي على حسب القياس اللي عندي في الكوكوط داكشي اللي درت. اذا خديت هذا القياس تاع الماء هنايا، تقريبا 3 د الكيسان د العنبه هنا اللي خديت تاع الماء، وغادي نبقى نزيد لهم هنا الدقيق ونشوف القياس اللي بغيت ليه انا. ناخذ هنايا ما تكونش جارية بزاف وما تكونش عاوتاني ثقيلة، ناخذ غير القياس. نزيد ثاني هنا شوية، كتبان ليا باقا جارية. تقريبا بحال هاد القياس هكا، تكون خفيفة شوية على ديال البغرير، تكون خفيفة على ديال البغرير. صافي غير غادي ندورو بها دابا صافي، ونمشيو ندورو بها الحريره بعد ما طيب لينا الشعرية. دابا غادي ندوروها بهاد الخليط اللي درنا تاع الدقيق والماء. بسم الله. الا ما حدا هي سخونة هكذا غادي نبدا. بسم الله. ناخذ غير القياس اللي باش ما تجيناش ثقيلة. صافي دابا غادي نحركها ونخليها طيب. صافي اذا انا القياس اكتفيت به، انا شاط ليا هذا هاد شوية هذا بركة. صافي غادي نخليها دابا طيب واحد تقريبا واحد ربع ساعة. صافي وهي وغادي توجد، ما تبقاش هكا مكوره، غادي ترخى وغادي تجي شهوة منها. وهذه هي حريرتي اليوم اللي درت معكم، وهذه هي حريرتنا اليوم بالطريقة ديالي انا وريتها لكم. عارفين اللي راه كلشي تيعرف يصاوب حريره، ولكن وريتكم غير فقط حريرتي كي دايرة. المهم نتوما غادي تقولوا لي كي جاتكم هي المذاق، ما نقول لكمش. ايوا شكلا هو هذا. خليتكم على خير، الى.